السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبنا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ده فطارنا النهاردة، يعني رزق وفضل من عند ربنا سبحانه وتعالى، نعمة وفضل كده، الحمد لله. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. انا معايا شرايح بانيه هنا هتبلها. بصوا بقى، معايا صويا صوص ودبس رمان، ومعايا بصل بودر وتوم بودر وبابريكا، ومعايا 7 بهارات وملح وفلفل وكمون. وحطيت كل ده على الصويا صوص والدبس الرمان. تمام. وهنزل عليها بالزيت، وهعمل الخلطة كده بتاعتي كويس قوي. وهبدأ أتبل شرايح البانيه بتاعتي اللي معايا. احنا عاملين معانا شرايح بانيه مشوية عشان خاطر الولاد ملهمش قوي في الكبدة يعني، فبنعمل لهم حاجة جنب منها. لما بنكون احنا عاملين كبدة بنعمل لهم حاجة ايه جنب منها. فانا قلت اتبل لهم كده شويه بانيه واعملها لهم ايه مشويه كده، على ايه، اشوحها في حته زيت واعملها مشويه ايه على النار، بيحبوها برضي. تمام. هنعمل معاكم النهارده كبده شرايح. بس خليكم معايا بقى واتفرجوا كده ايه اللي حصل معايا في الفيديو، علشان بجد والله زعلت قوي قوي قوي. بس الحمد لله الاكل طلع جميل يعني، وعدت على خير الحمد لله. احنا هنعمل كبده شرايح. تمام. ف يعني جبنا الكبدة، بس احنا وصينا الراجل على حاجة يعني وللأسف ان احنا ما خدناش بالنا. وجبناها وشلناها، ولما جيت بقى افكها لقيت بقى الايه العملة اللي هو عملها فينا، الحمد لله يعني. تمام. آه، هنبدأ معاكم دلوقتي. هبدأ اهو تبلت البانيه وهلفه بالاسترتش واركنه ايه على جنب. انا كنت بتبلهم الصبح قبل ميعاد الفطار بكذا ساعة. ادي الكبدة الشرايح. فكيت الكبدة واتفاجئت بقى بالايه، بالكارثة اللي هشوفها دلوقتي. معايا ملح وبابريكا وفلفل وكمون و7 بهارات، ومعايا بصل بودر، وحطيت توم فريش. وهحط الملح اهو، ومعايا عصير ليمونتين، ومعايا خل. تمام. ومعايا هنا طحينة. الطحينة دي وهم بجد، سواء في الكبدة أو سواء في السمك. يعني بجد والله العظيم، يعني حاجة كده وهم. وخصوصا في الكبدة، أنا لابسة جوانتي طبعا وأنا بعمل الكبدة، لأني ما بحبش نهائي ريحة الكبدة في إيديا لما بتبل الكبدة. تمام. لازم بلبس جوانتي. معايا فلفل هنا متقطع أخضر، هنزل عليه بالتتبيلة بتاعتي اللي انتوا شايفينها كده، وهبدأ أتبل الكبدة. بصوا بقى، الطحينة دي فعلا ما بتخليش اي ريحة زفارة للكبدة يعني نهائي بجد. هنزل بزيت اهو، جربوها ومش هتندموا. حتى لو بعملها مقلية عادي. بصوا، ابتديت اتبلها. بس هنا بقى الحاجة اللي اكتشفتها بقى وانا بعمل كده، وانا بطلع الكبدة. طبعا احنا كنا متجمعين كلنا، ماشي. يعني احنا واختي، بص شايفين الكبده بدات تتقطع ازاي. احنا كنا قايلين له عايزين شرايح، بس عايزين شرايح تخينه، مش شرايح خفيفه زي كده. طبعا والله العظيم انا تبلتها بالعذاب حقيقي، يعني تتبيلها كان بالعذاب. بعد كده بقيت اخد شريحتين شريحتين، السوا بتاعها بعذابين مش عذاب واحد. انا اول مره اعمل كبده شرايح تبقى بالشكل ده. يعني في العادي ان انا بعمل كبده شرايح ما شاء الله بتبقى الشريحه بشريحتها كده وحلوه جدا وبتاع. لكن دي فعلا والله عذبتني. يعني شايفين خفيفه جدا جدا خفيفه. انا مش عارفه هو مقطعها ازاي يعني. تمام؟ دي ولا شوي ولا يعني مش عارفه هو عاملها ليه شرايح اصلا بالخفيه الرهيبه اللي هو عاملها دي. بعد ما تبلتها اهو زي ما انتم شايفين، بقول لكم اوعوا تجيبوها رفيعه. هنا بقول لكم اوعوا تجيبوها خفيفه، لاني اتعذبت فعلا والله العظيم في تتبيلتها. وتعذبت في قليها كمان. تمام. لا، هاتوها تخينه، يعني اكدوا على الراجل ان هي تكون تخينه شويه، مش تخينه قوي ولا خفيفه بالشكل ده يعني. تمام. هنا بقى حطيت شويه ميه على النار علشان نبدا نسلق المكرونه، وقلت بقى ايه سيبهم. تمام. سبتهم بقى يتبلوا براحتهم، بس ابتديت بالمكرونة قبل ما ابتدي اعمل الكبدة بتاعتي. يعني هبدأ اسوي المكرونة واجهز كل حاجة واعمل الصلصة. بصوا، نزلت بكمون وكزبرة على التومة.
اول ما قدح الزيت حطيت التوم ونزلت بالكمون والكزبره، بتعمل ريحه رهيبه، بتخلي ريحه التومه تحفه. عفوا. فطبعا اول حاجه بدات بيها، يعني بعد ما تبلت بقى الكبده والبانيه وسبتهم كذا ساعه، اول ما جيت اجهز الفطار ابتديت بالمكرونه. اول حاجه عملتها علشان خاطر الكبده ما بتاخدش يعني وقت كتير، وفي نفس الوقت عشان تبقى سخنه يعني تتعمل اخر حاجه. فانا قليت هنا التومه وهنزل بيها عليها بالصلصه علشان خاطر ايه اعملها للمكرونه. وبسلق المكرونه على الناحيه التانية، دي صلصه من اللي انا مفرزاها معاكم كنت قبل كده في فيديو، طلعتها بقى كده وايه. هنا بقى المكرونه اتسلقت وادي الصلصه اهي على النار. وابتديت حطيت طاستين على النار، وهبدا ايه احط فيهم شويه زيت، وهبتدي بقى ايه اعمل معاكم البانيه واعمل معاكم الكبده. هنحط البانيه كله كده في الطاسه ونسيبه بقى ايه يتشوى براحته. انا نزلت قال المسك اللي انتوا شايفين ده على اساس اعمل بيه الكبده، ما نفعش والله يا جماعه، كان فعلا عذاب يعني. هنا بتبل معاكم برص البانيه بنزله في الطاسه معاكم. هتشوفوا بقى معايا الكبده وانا جايه بشويها. بصوا الوضع كان صعب، انا والله يعني بقيت احاسبن فيه يعني، لاني المفروض قايله له شرايح تخينه. تمام، لما تكون كل كميه الكبده دي كلها هتشوفوا المنظر. انا مش لاقيه شريحه عشان اطلعها. بصوا هنا انا بمسك بايديا ليه؟ لاني خلاص الطحينه ما خليتش اصلا ريحه زفاره للكبده، مفيش حاجه هتمسك في ايديا يعني، فيش ريحه هتزاولني يعني. بصوا انا بشدها، شايفين؟ بقيت انزلها بالكميه وكده وتتقطع وتعمل، بس والله هي طعمها طلع حلو يعني مع التتبيله وكده، طعمها طلع حلو. بس فعلا لا، مش ما بقيتش شرايح. هي على ما انا خلصت كانت قطع يعني، كانت خلاص اتقطعت قطع صغيره، ومش مش اللي احنا بنعملها يعني. فالحمد لله على كل حال يعني، الحمد لله. المره الجايه نبص عليها قبل ما نطلع من المحل يعني، عشان نتاكد هو ادالنا الطلب بتاعنا ولا لا. احنا عشان متعودين بنجيب منه، ومتعودين ان احنا بنقول له بصوا يعني الكبدة بتقطع. الله المستعان. الحمد لله. هي الشوكة مش هتنفع، وهجيب المقصوصة عشان اشتغل بيها. هي دي الحاجة الوحيدة اللي هتنفع معايا من بداية الموضوع لآخره يعني. بصوا بتتقطع، مفيش مش لاقي حاجة امسكها يا جماعة. في العادي والله انا بمسك بالماسك ده، باخد الشريحة واقلبها وارجع اقلب الشريحة التانية، وبعد ما تستوي معايا يعني خلاص بيبقى بقى بطلعها. لكن الوضع كان الحمد لله يعني، بس والله جميلة طلعت طعمها حلو. بس تعبنا في شويها حقيقي يعني. صلوا على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعا شهر كريم ما شاء الله، والله فعلا فعلا شهر كريم. بصوا تلاقوا بقى كذا صنف على السفرة، على الطبلية بتاعتنا كذا صنف، والله العظيم فعلا ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الشهر ده شهر خير وكرم، والله ما تعرفوا ربنا بيبارك في الحاجة ازاي. بنبقى عاملين الحاجة سبحان الله وربنا بيبارك فيها، وتلاقي تاني يوم عندك أكل، عندك كذا صنف عندك. والله يعني سبحان الله الحمد لله، ما فيش حاجة بتترمى، كله شهر خير وبركة. لا بجد ربنا يعودها علينا وعليكم بخير يا رب إن شاء الله، من أجمل الأيام وصلاة التراويح، ويعني ربنا يا رب يتقبل مننا إن شاء الله وإياكم. بصوا شايفين بتقطع ازاي؟ بصوا المنظر. يعني انا على ما خلصت شوي كان زي ما انتم شايفين كده، بوريكم المنظر يعني. حسبي الله ونعم الوكيل والله. بس هنزل بكمية تانية.
صليتوا على النبي يا شباب عليه الصلاة والسلام. ربنا يسعد قلوبكم ويفرحكم يا رب دايما ان شاء الله باذن الله. وما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. البانيه هنا كده خلاص استوى وطلعه. نقلت الكبده بقى على العين دي عشان نخلص كده. طبعا احنا في رمضان زي ما انتم شايفين هتلاقوني اغلب الوقت في مطبخ ماما، لان احنا في رمضان اصلا بنبقى مع بعض في الفطار. تمام. يعني طول الوقت بنبقى متجمعين مع بعض، زي ما انتوا عارفين انا جنب منها، فبنبقى مع بعض بقى ايه طول شهر رمضان يعني. عارفين رمضان بيحب العيلة واللمة، يعني بنحب بقى ايه نكون مع بعض طول شهر رمضان. كل سنة وانتم طيبين وربنا يسعدكم يا رب ويتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. مرت 10 أيام من رمضان، التلت الأول من رمضان، والله العظيم يعني حسينا بيهم كأنهم يومين، يعني جريوا بسرعة جدا بطريقة غير عادية. الشهر الوحيد اللي في السنة اللي نبقى عايزينه ما يمشيش بيجي ويجري ويمشي وما بنلحقش. سبحان الله، بيبقى شهر البركة والخير وتلاقيه بيجري في ثواني. ال30 يوم بيعدوا هوا. هنا حطيت الطاسة على النار وابتديت احمر شوية بطاطس، ما هي كبدة لازم يكون جنب منها مكرونة وبطاطس محمرة. ما نقدرش يعني ايه ما نعملش جنبها مكرونة وبطاطس محمرة وسلطة وحاجات جميلة كده نظبط بيها الايه الفطار بتاعنا. ما تنسوش بقى الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وسامحونا والله فعلا. بصوا انا كنت فعلا جايباها شرايح، بس هي للأسف ما بقتش شرايح. فبس والله طعمها كان تحفة، يعني جربوا التتبيلة اللي انا عملتها دي هتعجبكم جدا. بس ما تعملوش زي ما انا عملت كده، وبصوا على الحاجة قبل ما تاخدوها من الراجل وجيبوها شرايح تخينة، ما بتكونش شرايح رهيفة زي ورقة السجاير كده، يعني حاجة خفيفة جدا بطريقة غير عادية يعني. ادي السفرة بتاعتنا بقى، وفطرنا النهاردة المكرونة والبانيه والبطاطس المحمرة ومخلل زيتون وسلطة وصحة